الموضوع خلص، خلص هي والكفيل تبعها واللي قطع لها ticket ودفع لها مصرياتها، والبنت طلعت عند الدرك وتنازلت عن حقها. هلا بيقولوا لها خدي هو 200 دولار مثلا حدا، وروحي تشكي على الزلمة ارجعي. انا بعرف شو عم بيصير. الساعة 4 نهار الاثنين مسافرة على اثيوبيا وخلص الموضوع، الله يخليك.